عليكم لي زامي في فيديو جديد sur ma chaîne لاسلر مع فدوى. اليوم مع بعضنا في الفيديو هذا باش نشوفوا comment créer un sommaire automatique, d'accord, soit pour un rapport de fin d'études ou bien pour tout type de rapport اللي لازم يكون فيه une table de matière, d'accord. Donc au cours du vidéo باش نوريكم les 3 étapes nécessaires باش تعملوا une table de matière. Oui, seulement 3 étapes, d'accord. وباش نعطيكم des conseils تبعوها باش اول حاجه تربحوا الوقت في الخدمه وتسهلوا عليكم بيان سور الخدمه. و troisièmement باش نعطيكم دي توش دو كلافيي اللي تعاونكم شويه في الخدمه. جيسبر انكم ثم دي توش جو بونس انكم تعرفوهم، دي توش نو. سينو اول حاجه معناتها نحب نحكي لكم عليها تو دابور هي لافونتاج نتاع ان سومير اوتوماتيك. راهو السومير اوتوماتيك احنا علاش نعملوا ان سومير اوتوماتيك؟ اول حاجه بور اكسيدي لاي بارتي نحبوا عليها من السومير. باغ اكزومبل اول حاجه شفتوا هوني ما ثماش نيميرو دو باج في السومير اوتوماتيك. ديما كيما حكيت لكم في الفيديو اللي فات نتاع لورغانيزاسيون دو رابور دو بي اف او، هوني التابل دو ماتير ما يكونش فيها نيميرو دو باج، ني التابل دو ماتير ني التابل نتاع الفيغور ني التابل نتاع لي تابلو، داكوغ. كيما تشوفوا ما فيهمش نيميرو دو باج، داكوغ. هذا البوين هذه كان تحبوا نحكيو عليها في فيديو وحدها، كيفاش نعملوا هكا معناتها ما يكونش فيها نيميرو دو باج، وكيفاش نعملوا نيميراتاسيون بالنسبه للكونتوني نتاع الرابور نتاعنا، داكوغ. دونك البوين اللي نحب نحكي عليها هما لي زافونتاج نتاع اون تابل دو ماتير، داكوغ. باغ اكزومبل انا اول افونتاج انه tu peux accéder لاي بارتي تحب عليها في تابل دو ماتير. مثلا نختار مثلا انا هوني l'architecture of a CMS، je veux accéder للبارتي هذه، داكوغ. راهو التابل دو ماتير معناتها تنجم انت اون فوا تكمل شابيتر 1، انا اللي ننصحكم اون فوا تكملوا شابيتر 1 نتوما تعملوا التابل دو ماتير، داكوغ. علاش كي تكمل شابيتر 1 اول حاجه quand tu termines chapitre 1 déjà عندك انت شنو الغران تان شنو البيتي تان شنو لي سو تيتر، داكوغ. انت تعرف او موان tu as organisé chapitre 1 كيما هو مثلا شابيتر 1 فيه 1 2 3 4 5 6 عملت فيه انا 6 بوان، و2 وال4 فيهم 2 سو تيتر. لورغانيزاسيون تاع الشابيتر 1 هي اللي باش تعاونك في الشابيتر 2 وال3 وال4، داكوغ. هذه دون بار. دوطخ بار ديجا انت باش تحضر البارتي هذه تولي معناتها كي تحضر شابيتر 1 في السومير تولي تجي هوني في السومير تكليك بوطون دروات تعمل ميتر جور، داكوغ. يتزاد لك شو اسمه لي زوتر شابيتر. بيان سور انت ديجا تكون عملت لهم لو ميم ستيل كو شابيتر 1، داكوغ. تو نجيو ما تفجعوش باش نمشي معاكم ايتاب باغ ايتاب وتو تشوفوا كومون سولا سو في. والله العظيم باش توصلوا في الفام تاع الفيديو تخدموا بالتابل دو ماتير وعينيكم مغمضين برومي. دونك نرجعوا لافونتاج الاول انه tu peux accéder. تجي هوني فوق مثلا التيتر عجبك مش عجبك تحب تمشي له ديريكتومون تكليك بوطون تكليك على توش كونترول وتجي فوقه توجور فو كليكي على توش كونترول نتاع الكلافيي. هي هذه باردون لا توش هذيا tu maintiens صبعك هنا وتكليك على لو لين اللي تحب تمشي له، داكوغ. هوب فوالا شفتوا tu accèdes للبارتي اللي تحب عليها بلي جوست تيتر اكسبليكاتيف اونتر بارونتيز. ريتو الشيما هذا حاولوا كيما قلت لكم في الفيديو السابق نتاع لورغانيزاسيون دو رابور دو بي اف، حاولوا كي يبدا عندك ان شيما سامبل حاول ترسمه وحدك. هذوما لي زيماج هذم انا جليت تيليشارجي من جوجل. بيان سور كان تحبوا نعمل لكم فيديو عليه خاطر ثما دي فوتو اللي هما ما هماش فري معناتها فيهم دروا دوتور، خاص لازمكم تعملوا دي فوتو ما فيهمش دروا دوتور، داكوغ. او بيان انا هذا مثلا هالشيما رسمته بالباوربوينت ما رسمتوش بالبانت ولا هنا بالورد، داكوغ. جيسبر تكونوا فهمتوني وجيسبر ما نكونش طولت عليكم. تري بيان نرجعوا بهذا لافونتاج نيميرو 1. لافونتاج نيميرو 2 تاع تابل دو ماتيير انه وقت تعمل اون موديفيكاسيون في اي بارتي تحب عليها، حتى تكون مثلا انت خدمت 3 4 معناتها كملت ومن بعد جاك البروف قال لك نحي لي اون بارتي، داكوغ تو لا سوبريمي باش تجيوني في تابل دو ماتيير كيما قلت لكم بوطون دروات ميتر جور. سي بون تو نعمل لكم ديجا ان اكزامبل. دونك وضحنا لي زافونتاج. توا باش نمشيو نبداو في ليكسبليكاسيون تاع باش نبداو في لي زيكسبليكاسيون.
comment créer table de matière. Juste à titre explicatif, حبيت نوريكم هوني chapitre 2. ريتو هالفورما هذه. هنا ثم عباد طلبوني في التيك توك comment cela se fait. Donc j'ai décidé اللي حب ce style هذا d'accord نتاع الدو ou bien نتاع الباج دو غارد هذه نتاع الباج هذه كيما هكا. اول حاجه باش يكتب لي كومونتير هنا في الفيديو وباش يبعث لي في الانستغرام يقول لي راني نحب الفورما نتاع الشابيتر وانا باش نبعث له في دوكيمون وورد باش نبعث له معناتها دوكيمون وورد في اون سول باج فيها هذه وكما هكا اكرير ونزيدو الفازه هذه كيما هكا داكوغ. دونك كان عجبتكم وتحبوها معناتها جي با دو بروبليم جوست ابعثوا لي في كيما قلت لكم في الانستغرام وتعطيوني لادريس ايميل وانا نبعثها لكم داكوغ. وكان تحبوني في الفيديو نتاع البيت باج نقول لكم كومون كرير سولا هذا هكا فاست شابيتر 2. قولوا لي في لي كومونتير شجعوني راني انا والله العظيم بديت الشين يوتيوب اكوز دو معناتها لي كومونتير اللي جاوني في الكونت نتاعي سور تيك توك. دونك نحاول نجاوب على لي كيستيون تاعكم سورتو الى انا ماذا بيا نجاوب عليهم في دقيقه مي ثم دي معناتها des informations اللي ça prend plus de temps كيما نقولوا 10 minutes d'accord. Donc yalla vas-y on va commencer comment créer une table de matière. Alors les amis كيما قاعدين تشوفوا خديت عملت نوفو دوكيمون وعملت لكم فيه petite intro générale chapitre 1 introduction تاع الشابيتر 1 quelques titres ou des sous-titres في الشابيتر 1. اول حاجه لي كولور بربي معناتها سي جوست تيتر اكسبليكاتيف باش تفهموني ونفهموا بعضنا. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه بربي كي تجيو تخدموا ان رابور سورتو كي تكتبوا شابيتر 1 ديما بيان سور اي انسان باش يخدم ان رابور دو فان ديتود باش يبدا بالشابيتر 1 حاولوا هوني سي با لا بين تجي هوني وتعمل 1 بوين وهوني تكتب 2 معناتها تعمل لي تيتر وتجي هوني تعمل لي سو تيتر سوا على ما ولا افيك هوني فينها ايسي داكوغ. دونك سي با لا بين. علاش؟ على خاطر باش تولي تخدم دوبل خدمه tout simplement خاطر ابري بعد وقت نجيو نعملوا السومير اوتوماتيك tu vas tout supprimer باش تولي لازمك تسبريمي بالتيتر داكوغ تري بيان. دونك نبداو. اول حاجه لازمكم تعرفوها انه احنا في الوورد عندنا دي ستيل. اش معناتها دي ستيل؟ الوورد مسهل علينا الامور. مثلا تحب تعمل انت انتروداكسيون تحب غران شفتوا هوني شفتوا باش تمشوا للمنيو اكوي دونك هذا اللي تحت المنيو اسمه ريبون باش تجيو هوني لو ريبون ستيل بارتي ستيل باش تبليكيو هوني شفتوا هذوما سو سون دي ستيل ديفيني ولا بري ديفيني من الوورد سوا تستعملهم سوا tu vas créer des nouveaux styles. واضح معناتها عندك الشوا انتر تستعمل دي كيما هوني شفتوا تايتل 1 كون جو كليك عليه شنو يصير شفتوها انتروداكسيون ولا 1.introduction. دونك هنا يتسمى بديت في اول ايتاب من التابل دو ماتيير نتاعك. واضحه جيسبر جو بونس انه واضح. عندك دي ستيل موجودين في الوورد باش تستعملهم باش تخدم باش تسهل عليك التابل دو ماتيير داكوغ. باه مثلا هذه سي حتى هي تايتل 1 ريتها اوتوماتيكمون ولات 2 ريتو هوني في الاوبجيكتيف هي 3 شفتوها كيفاش ولات 3. هنا شفتوا لاحظتوا حاجه ولات اون نوار. علاش ولات اون نوار؟ على خاطر في الستيل هذا اش معناتها ان ستيل؟ ان ستيل هو سي ان تيب بري ديفيني من التابل دو ماتيير باش تلقى فيه الكولور باش تلقى فيه لو تيب دو كريتور معناتها ستيل باش تلقى فيه لا تاي باش تلقى فيه الكولور اي تو داكوغ. هذوما سو سون دي ستيل بري ديفيني. بلي باش نوضح حاجه راهو ثم دي زيكول سوبيريور يقولوا لك نحبوا يعطيوك معناتها شنو يحبوا التيتر يكون معناتها شابيتر 1 يكون الفورما كذا يكون تاي 22 تاي كذا معناتها يعطيوك دوكيومونطاسيون كومون écrire les titres في ان رابور l'intro générale كيفاش اي تو معناتها tu dois respecter la norme. وثم دي زيكول سوبيريور يخليوك معناتها على حريتك تخدم كوم tu veux معناتها تعمل داكوغ. مي هذا اللي نقول لكم عليه هوني سي بري ديفيني. انا توا باش نوريكم كومون ترافايي مع افيك دي ستيل بري ديفيني اون ميم طون اون فا كريي انصومبل ان ستيل اللي احنا نشوفوه مزيان جوست هكا كوتي معناتها دون بار للكوتي للتابل دو ماتيير دوتر بار من الناحيه الجماليه داكوغ. تبعوني بربي تبعوني وحده وحده داكوغ. جو في ريبيتي اللي عملت. دونك باش نرجع مرشريه كونترول زد
نعاود نوضح راهم لي كولور عملتهم باش تفهموني. لذا نحب نوريكم اون اوبسيون. ثم طريقه تنجموا تخدموا نتوما باللي كولور باش تريكلوا الامور، معناتها باش توضحوا الرابور نتاعكم لي ديفيرون بوين. ابري باش تستعملوا لي توش كلافي، ما نعرفش تعرفوها شي، لا توش كونترول ا. لا توش كونترول ا elle va sélectionner tout. بمعنى انا جو في سيليكسيوني تو لي دوكيمون، ابري نرجعوا هوني نمشي لا بوليس ونرجع الدوكيمون كله ان نوار. فو فويي معناتها ما تخافوا من شيء، راهو معناتها سي ايبر فاسيل. حتى كي تعمل لي كولور مثلا باش توضح اون بارتي في خدمتك ولا للبروف باش تقول له البارتي كي معناتها سوليني اون روج ولا كي لا كولور بلو، راهي معناتها افيريفي. ومن بعد جوست افيك لا توش كونترول ا تو سيليكسيون كل شيء وترجعو ان نوار. معناتها سي ايبر سامبل. وباش ترجع مارشارير بيان سور الناس الكل تعرفوا هذا لانولي هذه. ثم aussi la touche CTRL Z. Donc quand tu cliques على CTRL هوني هذا tu maintiens صبعك على touche CTRL tu cliques على Z ترجع مارشارير. Très bien. Donc نعاود on va créer ensemble les titres. Donc عندك l'introduction هوني نحب سي لو تيتر 1 نجي هوني نعمل 1. نحب هذه تيتر 2 اللي بالبلو باش نرجعوا هو لو نيفو 1. هو لو نيفو 1 من notre table de matière. هذا تيتر 2. جست tu mets le curseur في الوسط وتكليكي على تايتل 1 هاو هنا اوسي جو كليك اوسي في الكونكلوزيون تاع شابيتر 1 اي او. شفتوا ها هنا صنعت هذه اول ايتاب من التابل دو ماتيير. سي ايبر فاسيل. تنوريكم سي معناتها تحبوا تبدلوا فيها سواء في لا تاي ولا حاجه تنوريكم كومون فير. داكور خاطر tu dois faire الموديفيكاسيون في لو ستيل مش في معناتها هوني. داكور باش يتسجل في البوليس. تري بيان. نجيو توا جيسبر تكونوا فهمتوني. نجيو هوني مثلا هذا نيفو 2 نحب 2.1 و 2.2. داكوغ اش نعمل؟ نجي جو كليك هوني راهو سوات vous كليكي كوم سا معناتها جوست تحطوا لو كورسور او ميليو دو تيتر وتجي هوني تعمل تايتل 2. اوب تايتل 2. شفتوا هوني كيفاش بليت نكبر لكم شويه من ليكران من باردون من شفتوا هوني باش نرجع مارشارير كونترول زد. شفتوها باش نجي نعمل تايتل 2. شفتوا كيفاش كتبت؟ نجي هوني ونعمل تايتل 2. به انا هوني مع جاتني ما نحبش تحت، نحب هكا تبدا بوسي شويه على جنب. شنو الحل؟ تو سامبلومون باش تجي فوق التايتل هذه tu vas كليكي بوطون دروات فوقها و tu vas هنا موديفي. داكوغ موديفي تتحلك هذه البواد دو ديالوج. هوني في البواد دو ديالوج هذه باش تتحكم في الكولور، باش تتحكم في البوليس. ما تحبش مثلا هوني تايمز نيو رومان سيبوزون البروف نتاعك كادرون قال لك راهو ما لازمش تكون هكا، تكون مثلا معرفش ان اوتر تيب. داكوغ تنجم تكبر تنجم تصغر. مثلا انا نحب نصغرها. به انا نحب جو فو لا بوسي ان بو. شفتوا هذوما اللي هوني باش تجي هوني باش تعمل كيما هكا تكليك ايسي. شفتوا كيفاش il s'est poussé un peu. نزيد نجرب جو في كليكي une autre fois. شفتوها كيفاش مثلا نحبها كيما هكا او بيان نحب نرجعها نزيدو نبعدوها شويه باش تظهر. فو فويي نحب نبدل في الكولور. راهو هذا معناتها نتوما اصنعوا جوكم اللي تحبوا تعملوه فو بوفي لو فير. انا باش نوريكم لي زيتاب او كتوا خدمنا دو زيتاب وحتى ومشيو معايا ان فوا تفهموا ليدي شني باش توليو فيت في. داكور نعمل اوكي. دونك عملت تيتر معناتها تايتل 1 وعملت تايتل 2 نيفو 1 ونيفو 2. باه نصغروها اون اوتر فوا. نجي هوني هذا في الفيرست اوبجيكتيف حتى هو سي ان سو تيتر. باش نجي هوني باش نعمل تايتل 2 باش نجي هوني نعمل تايتل 2. به انا هذا الثيرد هذا باش نحيه باش نعملو نحب نعمل ان نيفو 3 باش نجي هوني نعمل نكليك على تايتل 1. شفتوها باش ندخل نحب نزيد حتى هو جو لو فو لو بوسي ان بو باش ندخل هوني وجو لو بوس. vous voyez راهو سي ايبر فاسيل. هاتا نزيدو نصغروه شويه مثلا نعملو 11 وما نحبوش يقرا باغ اكزومبل ونحبو سوليني. راهو تحكموا كيما تحبوا. داكور شفتوا هوني في موديفي لو ستيل في البواد دو ديالوج هذه بروبريتي. هنا لو نوم هذا لو نوم تنجموا تبدلوا لو نوم تحب انت في لو ستيل تحب تسميه اسم بلو فاسيل سي معناتها فوتر شوا. داكور وهنا الباراغراف نجيو هوني هنا ستيل بازي سور باراغراف دو ليست وستيل هذوما راهو سي معناتها انتوما لازمكم تعرفوا لو نوم ولو تيب دو ستيل. داكور وهذوما كومون موديفي. دونك نعمل اوكي. شفتوها كيفاش الي بوسي ان بو. شفتوا كيفاش ان شاء الله هي توا انا راه
ما قداش في دقيقه من بعمل 3 نيفو. سي ايبر فاسيل. توا نجيو يا سيدي بن سيدي نطلعوا الفوق، نطلعوا للانتروداكسيون جينيرال والشابيتر 1. نعرفش انا كان كما تفرجتوش في الفيديو نتاع لا اله الا الله الريداكسيون نتاع ان رابور، تفرجوا فيه تو نحطه لكم في الديسكريبسيون في الفيديو هذا باش تشوفوا، باش تاخذوا ايدي كيفاش انا عملت الانتروداكسيون جينيرال، شنو لازم يكون فيها، وباش تشوفوا اوسي لي ستيل. مثلا انا في الانترو جينيرال بيان سور لي ستيل هذوما اللي موجودين بريديفيني ما عجبونيش، نحب نعمل مون بروبر ستيل. دونك شنو هي ليتاب 1؟ ليتاب 1 جو في سيليكسيوني كله ونجي هوني في لونغلي في لونغلي اكوي في لو ريبون هنا بوليس باش نبدل. نحبوا مثلا تيب هكا، مثلا البوليس هذه الجيريان باه نحبوا غرا، نحب لا تاي كبيره شويه مثلا 24. كوا دوتر نحبها aligné à droite ونرجعها au noir. hop vous voyez c'est bon. le style هذا نتاع l'introduction générale عجبني ديجا. اللي باش نخدموا به l'introduction générale هو اللي باش نعملوا في la conclusion générale كيما حكيت في الفيديو اللي فات. داكور دونك باش نسيليكسيوني، باش نجي هوني جو كليك ونعمل enregistrer la sélection en tant que nouveau style rapide. تعرف هذه كيف تعملوها حتى كي تعملوا ان اوتر رابور نتاع حتى ان ستاج ولا في خدمتكم، معناتها شاك فوا فوز اوفري الوورد باش تلقاوه موجود. داكور دونك جو في سيليكسيوني كيما هكا ويتفتح لي البواد دو ديالوج هذه. شي يقول لي اسم لو ستيل، انا باش نسميه انترو. داكور وهنا ابيرسو اوكا ابيرسو دو ستيل دو باراغراف اللي استعملته. soit vous cliquez OK si c'est bon, sinon vous pouvez modifier بمعنى عوض انتم تخدموا ديجا اللي خدمتو انا هنا في لونغل اكاي في لا بوليس، vous pouvez le faire ici في البواد دو ديالوج هذه كما قلت هي نفسها ديجا في وسط لي بارامتر دو لا بوليس. راه سي جوست بور غانيي لو طون. داكور جو في كليكي OK خاطر انا سي بون عاجبني. vous voyez هاي l'introduction générale سي بون. سيبوزون انا كان هبط شويه في الرابور عملت كونكلوزيون جينيرال، نجي في وسطها جست معناتها سامبلومون تحطوا الكورسور في وسط لو تيتر اللي تحبوا عليه وباش نجي هوني نقها زيد شفتوها انترو كون جو كليك اي اوب فو فويي راهو سي ايبر فاسيل. جست ثم كونفيغوراسيون بعد ما نكملوا لي ستيل باش نعملوها هيك الكونفيغوراسيون باش تخرج لك تابل دو ماتيير ونكملوا. صدقني ما يخوش من وقتكم ميم با 10 مينوت معناتها. به معناتها انتوما كي باش تجيو تخدموا شابيتر 1 وشابيتر 2 والكل باش تتبعوها لي زيتاب كل مره تو كليك في الوسط وتختار لو تيتر اللي تحب عليه. داكوغ دونك توا عملنا الانتروداكسيون جينيرال وكونكلوزيون جينيرال، عملنا لي نيفو اللي نحبوا عليهم. راهو كان ما عجبتكمش هوني انتروداكسيون بوتيت هذه الان هذه تحبوا تخدموا بالستيل سيبوزون انت ما تحبش تخدم بهذه باش نكبر لكم شويه ما تحبش تخدم هذه بالان العاديه. داكوغ الان هكا تحب تخدم لي ليتر رومان باش تكليكي عليها تو فالي سيليكسيوني وباش تجي هوني في الانغل اكوي في الباراغراف هذه في لي نيميروتاسيون هنا باش تختار تحبها كوم سا. شتو كيفاش تبدلت كلها هوني باش تلقاوها في لي دو تيتر باش تلقاها تبدلت. انا وبيان تعملوا وبيان تعملوا سا ديبون دو فوتر شوا وبيان الشوا نتاع لونيفرسيتي اللي تقراو فيها. دونك جو في كليكي على هذا باش تجيني باش تحلي البواد دو ديالوج هذه. شي يقول لي il m'informe que la modification du format de nombre de cette liste met à jour le style slash title. Est-ce que tu es d'accord ou bien là voulez-vous continuer? Et je vais oui. Je vais essayer ça. Le title هذا باش تصير فيه une mise à jour. D'accord. راهو كان لي ستيل اللي موجودين هوني ما عجبوكمش باش تعملوهم انتوما وحدكم معناتها vous pouvez créer vos propres styles. pas de problème. راهو c'est hyper facile. به تري بيان انا باش نبدل فيه معناتها على خاطركم ولا نرجعوه كيما كان. تري بيان بيان سور حتى في النيفو هذا توليو لازمكم تبدلوا. دونك نرجعوا تو دونك بريس كملنا راهو باش مازلت لنا شابيتر 1 ولي زوطخ شابيتر. جو في كليكي على الشابيتر هذا. انا ما عجبنيش هكا نحبوا يا سيدي نحبوا هكا على جنب. نحب في لا بوليس نعملوا هنا جورجيا باغ اكزومبل، نحبها ايطاليك ما نحبش غرا. كوا دوتر جو بونس سي بون نكبروا شويه نعملوها 22 24 pas mal 28. هنا دي شابيتر 1 خاطر عندي هنا لا لونغ انجليز ignorer ou bien انا راني نخدم معناتها مفيد لونغ انجليز نتوما فرونسي تو يجيكم سي بون. دونك شفتوها كيفاش ولا مزيانه. لا ليتر هذه باللي اللي ما يعرفهاش
نوريه لكم مثال اعتبروها استيس من عندي. داكوغ باش نعمل لها سوبريمي، نعمل كوبي سوبريمي، نكتبها هكا اللي يحب يعملها في سون رابور. باش تجي في الرابور نتاعك سيليكسيوني اول لتر، داكوغ بوطون سيليكسيوني سولمون لا لتر، ومن بعد يا سيدي باش يا سيدي يا بن سيدي باش تجي لونغلي انسيرسيون. داكوغ معايا؟ تبعوا فيا بربي. كان جوسكا مانتون تعلمتوا حتى حاجه واحده معناتها عاونتكم، وبيان تعلمتوا حاجه جديده، عملوا لي جيم، عملوا لي ابوني في الفلاشين نتاعي، راني مازال عندي كان 100 ابوني، وكتبوا لي كلمه حلوه شجعوني باش نزيد نعطيكم. باهي تجي هوني في لونغلي انسيرسيون في لو ريبون هوني شفتوا هذه ليترينا، ثم اللي في اللي كان عندكم الوورد مصموم بالانجلي اسمها كاب، تنصبت لكم منها ونكتبها لكم في لي كومونتير شنو في الديسكريبسيون. تكليكي هوني شفتوها دون لو تكست، شفتوا هوني شي يصير كون تو شوازي. انا باش نختار هذه. باهي هذه ليتاب 1. ليتاب 2 هنا ما عجبتنيش الليتر، هذه الكلمه ما عجبتنيش تحت الدبليو. باش نرجع سيليكسيونيها معناتها vous pouvez choisir combien de lignes تكتب فيها. نرجع للتيرين ونعمل اوبسيون. كيف نعمل اوبسيون؟ يقول لي لوتور لوتور اللي هي نومبر دو لينيا قداش. هيك نكتب له انا نحب 4. داكوغ هذه وحده. ديستانس دو تكست قداش تحب البعد ما بين الليتر ولو تكست. نعملوا شويه احنا قداش نعملوا اوكي فو فويي برشا. نرجعوا اوبسيون. قداش نعملوا 0.4. اوكي فو فويي راني عطيتكم اسيد، هذا كادو من عندي. نرجعوا دونك توا يتسمى حضرت لي ستيل. داكوغ دونك هات نوريكم جوست ارا توا جو في كليكي على الشابيتر 2. دونك جو في كليكي نحط الكورسور او ميليو، نرجع لونغلي اكاي ونجي لو تيتر هوني انترو، جو كليك فو فويي لو سي ايبر فاسيل. اون فوا تحضرها معناتها كيما قلت لكم في او ديبي، اكتب الشابيتر 1 اكتبوا ولي تيتر نتاعك عاملهم بالكولور جوست باش تتفكرهم، ومن بعد اخدم كيما هكا. داكوغ توا يتسمى كملنا ليتاب 1، صنعنا لي ستيل نتاعنا. دونك تابل دو ماتير مازلت لها لحظه وتحضر. اش باش نعمل انا؟ باش نجي هوني ديما تابل دو ماتير تكون في اول الغابور. دونك باش نجي هوني نمشي للانسيرسيون نعمل باج فيرج. داكوغ بعد نمشي لونغلي ريفيرونس ونجي هوني تابل دو ماتير ونهبط اللوطه. ما نختار حتى تابل باش نهبط اللوطه نعمل انسيري ان تابل دو ماتير. اي اوب اش عندي باش تحلي البواد ديالوج هذه. انا بور لو ديبار باش مانيش باش نعمل حاجتين باش تشوفوا لا ديفيرونس. داكوغ اول حاجه جوست تيتر دانفو شفتوا هوني افيشي لي نيفو 3، وحنا كيما تعرفوا قداش من نيفو عندنا. اوترومون دي قداش من ستيل عندنا الستيل نتاع لانترو جينيرال، الستيل نتاع شابيتر 1 والستيل نتاع غران تان وبوتي تان وبوتي معناتها 3 نيفو 1 و 1.1 و 1.1.1. داكوغ دونك باش نعملو 3 نيفو دو تيتر. باش نعمل اوكي. ايش عندي؟ هات نكبروا شويه وهوني لحظه برك ديزولي باش نجي هوني. تو نعمل لكم ان شاء الله فيديو جوست معناتها كيفاش تعملوا تابل دو ماتير في باج وحدها، ولي شابيتر معناتها حكايه النيميروتاسيون دو باج خاطر فيها دي زاستوس. داكوغ دونك نجي هوني خرج لي انترو جينيرال تحت شابيتر 1 و بوتي 1 2 3 4. هذه الجمله راهي دونك عندي اول حاجه عندي غلطه، عندي جمله هذه خذها اون طونك باش نكليكي عليها باش نمشي لها يجيني في الجمله هذه الجمله باش نمشي نحي لها لو ستيل. باش نعمل كليكي بوطون دروا باش نعمل mettre à jour effacer la mise en forme et hop ولات نورمال. دونك نرجع الفوق شفتوها هذه باش نعمل بوطون دروات mettre à jour toute la table. اوكي شفتوها تنحت. به لاحظت حاجه، شنو هي الحاجه اللي لاحظتوها؟ ما عرفتش كانكم تتبعوا معايا باش تشوفوا راهو لو بتي دو هوني اللي تحت الاوست كومباني ما كاين ما ثماش، واللي تحت لوبجيكتيف ما ثماش. هات نكليكي على لوبجيكتيف اوكا الفيرست اوبجيكتيف ما ثماش والسكند اوبجيكتيف ما ثماش، ولي دو نيفو اللي تحت هذه دوزيام معناتها افونتاج ما ثماش. دونك الحل شنو؟ باش نمشي نرجع لتابل دو ماتيغ نتاعي
الوغ رجعنا نكبر لكم هكا شويه باش نجي هوني في التابل دو ماتيير باش نمشي لونجلي ريفيرونس ونمشي تابل دو ماتيير باش نعاود نعمل انسيري اون تابل دو ماتيير. علاش باش نعاود هالخدمه؟ باش نرتب لي نيفو نتاعي. جو في ميتر ان اوردر لي نيفو اللي عندي كيما قلت لكم. حلت لي هالبواد دو ديالوج شفتوا هوني افيشي لي نيفو 3. انا كومبيان دو نيفو عندي 5. عندي نيفو للانترو جينيرال والكونكلوزيون جينيرال، ان نيفو للشابيتر، وان نيفو ل 1 معناتها تايتل 1 وتايتل 2 وتايتل 3. دونك عندي 5. راهو تنجموا تعملوا بليزيور نيفو انتوما وخدمتكم ديجا. كان تحبوا تعملوا ان نيفو للريفيرونس، ان نيفو للبيبليوغرافي، ان نيفو داكور وتزيدوهم. بيان سور الريميرسيمون وديديكاس والباج دو غارد ما فيهمش نيفو كيما قلنا في الفيديو نتاع ريداكسيون دو بروجي دو رابور دو بروجي دو فان ديتود. دونك تجي هوني نرجع هذه 5. دونك معناتها باش نعمل كيما الكونفيغوراسيون عندي 5 نيفو ونجي هوني الاوبسيون نكليك اوبسيون. نجي هوني في الاوبسيون باش تحلي الباج هذه. باش نعمل اول حاجه باش نعمل ريتابلير. اش معناتها ريتابلير؟ باش نحي تو لي نيفو ومن بعد باش نجي نهبط نبدا نلوج. عندي لانترو جينيرال هذا النيفو هذا الستيل اللي انا جلي كري باش نجي قدام ونكتب 1 داكور. واش نحب تحت منه؟ نحب الشابيتر. انا عملت نيفو شابيتر، نحب شابيتر. نحب الشابيتر ولا الانترو جينيرال نفس النيفو 1 داكور. علاش انا نعمل هكا؟ شفتهم كيفاش جاي كلهم تحت بعضهم. انا ما نحبهمش هكا كلهم تحت بعضهم، نحبهم هكا يبداو انكلي معناتها ديكالي شويه. باهي من بعد عشان عندي لانتروداكسيون هي نيفو 1 نلوج على تايتل 1 هذا، وتحته نحب تايتل 2 سو تيتر باش نعملو يا ربي باردون. هذه باش نعملها 2 وهذه باش نعملها 3 وهذه باش نعملها 4. دونك كيما هكا رتبت لي 5 نيفو اللي عندي. راهو باش تشوفوهم توا باش تشوفوا الفرق. لاحظوا بالباهي شفتوا هوني كيفاش كان باش نعمل اوكي وباش نعاود نعمل اوكي اي اوب remplacer la table des matières sélectionnées. bah oui je vais cliquer ok. واو لاحظتوا شفتوا تو كيفاش ظهر؟ شفتوا باهي هذه نفس الحاجه كان عندكم. ديزولي مي apparemment quand j'ai sélectionné باش نرجع جو كليك كوم سا ونمشي لها وجو في لا سيليكسيوني ونمشي للاكوي. راه سي بيان جيتني هالفوت باش نتوما تشوفوها. ونعمل افاسي لا ميزون فورم نرجع للتابل دو ماتيير نتاعي ونكليك بوطون دروات mettre à jour les champs. toute la هنا يقول لك سوا توت لا تابل سوا سولمون لي نيميرو. ما هو بارفوا تكون انت عندك لي تيتر مريقلين معناتها سي بون مي النيميرو دو باج يتبدل داكور. نعمل اوكي اي فوالا. دونك شفتوا عندي بوتي 1 بوتي 2 3 4 5 6 vous voyez اش قولكم ايه بان لاحظت ان لانترو جينيرال ما تزادتش. وينها لانترو جينيرال؟ بدا نرجع هوني هذه كيف عملتها باردون غلطت. شفتوا هوني اسمها انترو اللي حبر. والله هاللي فات هذم معناتها فريمون عفويين. باش نمشي نرجع لتابل دو ماتيير. لا اله الا الله محمد رسول الله. تعرفوا مانيش باش نبدلوا الفيديو باش نخليه تلكي باش نتوما حتى اللي باش اللي يغلط غلطه كيف معناتها يفر. مثلا هوني ما خرجتليش الانتروداكسيون جينيرال باش نرجع نمشي الريفيرونس تابل دو ماتيير انسيري اون تابل. هنا هذه 5 اوبسيون باش نعاود ريتابلير. نجي اش نحب باش نجي هوني قلنا انترو جينيرال هي انترو مش انترو جينيرال هذه غلطتي. وهنا شابيتر وهذا شابيتر نحبه بنفس النيفو وهذه 2 3 4 بلي تعرفوا كيفاش هالشابيتر. به نعملو اوكي بعد نشوفوها الفازة. اوكي نطلع الفوق اي فوالا. شفتوها خاطرني نسيتها عملت جي ديفيني ان اوتر ستيل اللي ما خدمتش به في الرابور داكور. شفتوا هوني حتى شابيتر 2 زاد والكونكلوزيون جينيرال. به جو بونس فهمتوني ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوني. معناتها فريمون اللي تبعني ايتاب باغ ايتاب وسمع لي كونسيل اللي عطيتهم والكل والله العظيم باش يولي يلعب لعب هذا وباش يرحم لي على بلي كان عجبكم رحموا لي على مي بارون ودعوا لي دعوه خير. به شفتوا كيفاش هنا مثلا وكيما قلت لكم معناتها تبدلوا مثلا هيت نمشيو نحيو باش نحيو هذا لو تيتر باش نحي 4.2.1 باش نحيها نمشي لها
جو في لونلوفي. هوب نطلع الفوق، نحب نعمل ميزاجور. تجي جيست هنا اي عندها تو سيليكسيون اي تكليك بوطون دروات وتعمل ميتر اجور لي شون اي هوب هيت نهبطو كتنحات. شفتوها تري بيان. دونك توا باش الشابيتر 2 باش تبداو كيما عملنا، تمشي للشابيتر 2 وتختار مثلا هكا وتمشي للاكوي وتختار الستيل اللي تحب تخدم به. داكوغ والله جيسبر انكم تكونوا فهمتوني و سي ايبر فاسيل. وبربي اللي عنده كيستيون ما يحشمش مني يكتب لي في لي كومونتير الكيستيون تاعو. وبيان سور انا راه جو سوي اورينتي بروغراماسيون اللي يحب ان شاء الله معناتها نكملوا نعاونكم باش تحضروا البروجي دو بي اف نتاعكم، ونعاونكم باوربوينت تحضروا الباوربوينت ان شاء الله. ومن بعد نشوفوا اللي يحب يتعلم جافا اندرويد نامبورت اس كيو ال معناتها فازي اكتبوا لي في لي كومونتير وان شاء الله نحضر لكم. داكوغ تري بيان. جو بونس كو سي بون. وريتكم كل لي زاستوس. بلي ما زالت استوس واحده ماذا بيا نوريها لكم خاطر فريمون انا عاونتني برشا في خدمتي. باهي منعرفش تعجبكم ولا بلي. كان عجبتكم قولوا لي. شفتوا لا توش هذه كنترول بلس شيفت بلس لا باردون كنترول شيفت سي. quand tu cliques على الكنترول والشيفت ولا لتر سي في نفس الوقت elle va copier la mise en forme. معناتها لا بوليس نتاع مثلا نوريكم كيفاش. مثلا عندي هلا لينيا مكتوبه اون غرا ومثلا سوليني وهكا لا تاي نتاعها اكبر شويه ومثلا في الكولور روج. هذه اش تسمى بدلنا في الفلاب بوليس والميزون فورم في الفورم. انا نحب مثلا هذه باش نسيليكسيوني هكا باش نعمل كنترول بالكلافيي كنترول وشيفت سي هكا كنترول وشيفت سي بالكلافيي. نجي هوني مثلا نحب الكلمه هذه نفسها نفس الفورمال اللي عملتها تو مثلا امو كلي ولا ديمو تكنيك عندي باش نكليكي كنترول والشيفت ولا لتر في اي اوب. هذه هي هنا تتسمى. شفتوها هذه فاف كل مره نقعد انا خاطر هذه تخدم مره برك. اما كي تخدم بالكنترول والشيفت سي كوبي الفورم تقعد في لا ميموار و تي بو لا كولي. اور كو الا خدمت بهذه مره برك ان شاء الله كان عجبكم لاستيس قولوا لي. عندي بليزيور استيس كيما هكا. يلا نقولكم بون شانس و جود لاك في خدمتكم وتابعوني اعملوا لي ابوني سواء في اليوتيوب وبيان في الانستغرام وبيان سور في التيك توك. نهبط راني دي فيديو هكا على معناتها اللي يعطيني كيستيون نهبط له نجاوبه على دي زاستوس معينين ونعاونكم. وبون شانس وكان عجبكم الفيديو اعملوا لي جيم وميرسي وربي معاكم. باي باي.